من يومين نزلت فيديو الشاومي باد 7 برو، والنهارده معانا الشاومي باد 7 العادي. يلا بينا نشوفه. السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو انبوكسنج جديد. اول حاجه في العلبه تشوفها التابلت بالغلاف بتاعه. من تحته في العلبه الصغيره دي الورق الخاص بالارشادات، والعلبه دي فيها اول حاجه سلك الشحن التايب سي، واخيرا راس الشاحن ال 45 واط بنفس جوده ونظافه خامات شاومي المعتاده. نطلع التابلت من الغلاف بتاعه اللي هتلاقي مكتوب عليه كل مواصفات الجهاز تقريبا، زي الشاشه ال 144 هرتز والمعالج السناب دراجون بلس جين 3 والبطاريه العملاقه 8850 ملي امبير. دي كانت كل محتويات العلبه البسيطه، وده الشاومي باد اللي بيجي بالحواف الفلات. شكرا على المشاهدة، وشكرا 50,000 مشترك. مع السلامة.